السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم معايا في هذه الدورة المجانية اللي غنشرح لكم فيها إن شاء الله ال domaine عاوتاني من الأول. علاش؟ لأنه بزاف ديال الدراري والدريات جاو عندي في الخاص وقالوا لي ما فهمناش مزيان، donc قررت نعاودها لكم، نشرح لكم من الأول، ولكن هذه المرة تعمدت نديرها بالتليفون ونشرح لكم هذا الشيء بالتليفون. علاش؟ باش نبين لكم انه الخدمة تقدر واخا ما يكونش عندك PC تقدر تخدم غير بالتليفون، وماشي ضروري يكون عندك PC باش تبدا الخدمة، باش ما تبقاش تلقى الاعذار. انا الاخوان غنشرح لكم بالتليفون. علاش؟ لان هذه الخدمة ما كتطلبش PC، تقدر تخدم غير بالتليفون. Donc الاخوان، غادي نفتح غير واحد القوس، اسمعوا لي واحد القوس باش نشرح لكم واحد الحاجة الاخوان. بالنسبة للاخوان والاخوات اللي جاو عندي في الخاص وقالوا لي عطينا شي موقع نربحوا منه الفلوس، كندخلوا كنتفرجوا في الاعلانات ولا شي حاجة ونربحوا من الفلوس. الاخوان الله يخليكم بلا ما تخلطوا بالامور، راه لا يمكن تدخل لشي مواقع وتبقى تتفرج ويعطوك فلوس، هادشي راه فيه غير النصب، وسير سول فين بغيتي ما غاديش تلقى هادشي غير النصب. الاخوان حنا الاخوان انا دابا ما تخلطش بالامور، الا كنتي باغي داكشي الصراحة ما غاديش تستافد معايا. انا اليوم كنشرح لك خدمة اللي تقدر دير لك واحد ال salaire ديال كمبتدئ 1000 حتى بين 500 دولار حتى 1000 دولار، يعني بين 5000 درهم حتى مليون كمبتدئ، وتقدر تكبرها ان شاء الله. donc الاخوان ما تخلطوش الامور، الا كنتي انت باغي هادشي ديال المواقع وهادشي، انا ماشي بلاصتك هادي وما غاديش تستافد معايا. غير باش تعرف الاخوان، انا راه كنشرح لك خدمه، كاين فرق، مشروع، هذا راه مشروع، راه business الاخوان. donc هذا غير فتحته باش الناس باش ما بقاوش تجيو تسولوني على هادشي الاخوان. و donc الاخوان نكملوا ونسدوا هذا القوس هذا ونكملوا. الاخوان بغيت نقول لكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر الاخوان، الله يخليكم باش تفهموا مزيان. Donc الاخوان غنبدا واحد النقطة اللي مهمة، وأنك دابا انت كمبتدئ كتدخل لل social media، ضروري غتكون صادفتي مع الفيديو، غتلقى واحد كيدير 1000 دولار، واحد 2000 دولار، واحد 3000 دولار، هذا 5000 دولار. غتقول او واش هادشي بصح؟ كي كيديروا ليه هادو؟ غنقول لك الاخوان ايه راه بصح. علاش؟ لان الانترنت عطاني واحد l'opportunité اللي هي كبيرة وخلق لنا بزاف ديال الفرص اللي ضروري خاصك تستغلها، لان العالم كامل ولا كيستغل. راه لا يمكن في 2023 وباقي ما دخلتيش فلوس من الانترنت. داكشي علاش انا الاخوان جيت لكم بهاد الدورة اللي هي فابور. راه كان بامكاني نديرها بالفلوس، ولكن انا درتها فابور باش انت تستافد الاخوان، وجيت نشرح لكم ال business اللي خدام به انا دابا. خدام على بيزنسات اخرين، ولكن هذا هو اللي خدام به دابا، خدام به au même temps مع الاخرين، وهذا خدام هو اللي بديت به الاخوان. علاش الاخوان بديت هذا ال business؟ وعلاش هذا ال business model هذا؟ لانه بكل بساطة الاخوان ساهل وما كيطلبش راس المال كبير وكيكون داكشي اوتوماتيك الاخوان. donc الاخوان دابا ال business model اللي غنشرح لكم دابا هو احسن مجال تقدر تبدا به انت كمبتدئ. علاش؟ لانه ما كيتطلبش راس المال عاوتاني كبير، وما كيتطلبش خبره، وما كيتطلبش يعني خاص ماشي ضروري يكون عندك PC باش تخدم، وكيكون داكشي حيت داكشي يكون اوتوماتيك ونتائج مضمونه. الا طبقتي داكشي اللي غنقول لك في الفيديو ولا الفيديوهات الجايين راك غادي تجيب résultats ان شاء الله. donc شنو هو ال domaine؟ كتقول لي في خاطرك مسربين شنو هو ال domaine؟ ال domaine الاخوان هو المنتجات الرقمية الاوتوماتيكيه، واحد الفرع منه اللي هو ال SMM، اللي هو ال social media marketing. غيجي واحد غيقول لي شنو هو ال SMM؟ انا ما عارفوش. انا غنشرح لك دابا الاخوان. ال SMM هو مثلا كنبيعوا فيه les services ديال les plateformes ديال ال social media او ديال مواقع التواصل الاجتماعي، مثلا انستغرام، تيك توك، سناب شات، تريدز، تيك توك، تويتر، زيد زيد بزاف ديال les plateformes اخرين كنبيعو فيهم هاد les services ديال les followers، les likes، ال views، et cetera. زائد واحد الحاجة مثلا من غير هاد les services اللي ما كيتحدوش، زائد les Google Maps، ال reviews ديال Google Maps. غتقول لي هادشي شنو؟ شكون اللي باقي مهتم بهادشي وهاد التخربيق هذا اللي كتقول؟ شنو اللي باقي مهتم بهادشي ديال les followers؟ اي تقدر تقول لي. نقول لك الاخوان لا، راك انت غلط، انت غلط. علاش؟ لان ما عارفش واحد الحاجة مهمه، لان دابا الناس ولاو خدامين في مواقع التواصل الاجتماعي، كي promoter ولا كيبانوا بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي. دابا تقدر لانه اغلبية كيبيعوها عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي. سواء في اي مجال، بيسيات، حوايج، كلهم داروا باجات في فيسبوك وواتساب باش يبيعوا فيهم وكيجيبوا منهم الربح باش يزيدوا بالربح ديالو. العوض ما يبقى المحل ديالو باين غير قدام الناس اللي كيدوزو منه، غيولي يشوفوا الانترنت كامل. donc باش يزيدوا بانو كيشريو هاد les services هادو، كيشريو هاد les services هادو باش يزيدوا بانو، باش يزيدوا من المصداقيه. علاش؟ نعطيك مثال. دابا انت الاخوان دخلتي واحد la page كتبيع الحوايج، عندها 100 واحد، 200 واحد، ياك؟ كيبيعوا فيها الحوايج. واش غادي تزعم تشري من عندهم؟ غتقول لا، ما كاينش، ما شكون غادي يشري من عندهم؟ alors que اللي دخلتي لواحد ال page فيها 150 الف ولا 200 الف ولا 50 الف ولا 10,000، غتقول ايه، هذا عنده الناس. وتقدر تشوف عاوتاني مثلا les likes وعندو طالع، عندو reach، غتقول ايه، هذا راه عليه الطلب، وغتمشي تشري عنده. donc فهمتي الاخوان علاش هاد les services عندهم هاد الاهمية الكبيرة وهاد عليهم الطلب بزاف؟ donc حنا الاخوان غنوليو حنا نبيعو هاد les services، حنا اللي غنوليو ندخلو منهم المدخول ديالنا شهري. دابا فهمتوا شنو هو ال domaine يا اخوان؟ قلنا لكم حنا اللي كنبيعوا هاد les services ديال ال social media، واللي قلت لكم دابا بينت لكم انهم عليهم الطلب وبالكثره الاخوان، باش ما يجي يعني الاخوان عرفتي غير تفيزي وتسيبلي لواحد الفئة راك غتجيب ال résultat. وهادشي الاخوان غنوري لكم، ما تخافوش، انا معاكم الاخوان، باش اي واحد قبل ان شاء الله 2000 ولا من يدخل 2024 نكونوا كلنا ان شاء الله غاديين في الطريق الصحيح، بدينا المشروع ديالنا وخدمنا، ولا قبل ان شاء الله نكونوا كندخلوا في الدولارات ديالنا ونكونوا ندخلوا واحد ال salaire كبداية ديال 5000 حتى من 5000 درهم حتى المليون في الشهر ديالنا ان شاء الله باذن الله تعالى، اللي طبقتوا داكشي اللي كنقول لكم وحيدتوا منكم العكز الاخوان وخدمتوا على راسكم. دابا غتقولوا لي كيفاش غادي ندخلوا الفلوس الاخوان؟ كيفاش غادي ندخلوا الفلوس؟ غنقول لكم الاخوان، حنا هاد les services هادو كموزعين ديالهم ولا كنبيعهم les clients ديالنا او لا كنعاودوا فيهم البيع الاخوان، لان هاد ال service ماشي ديالنا، حنا كنعاودوا فيهم البيع الاخوان. غناخذوا موقع ديالنا، موقع احترافي خاص بينا، غنبيعوا فيه هاد les services باش بهامش الربح اللي بغينا. هذا هامش الربح الاخوان راه ماشي 30% ولا 40% ولا 50، 60%، 200% والفوق، 300%، 250%. تخيل معايا هامش الربح شحال كبير. كنقول لك 250% فما فوق، 200% فما فوق، يعني هامش الربح اللي كبير بزاف. واخا كتزيد يعني هاد هامش الربح هذا les services كيبقاو رخاص، لان انت كتاخذهم بواحد الثمن اللي رخيص بزاف وكتعاود بهم، يعني هامش الربح كاين، يعني الربح كاين مضمون، وكاين واحد الهامش اللي كبير بزاف. كتقول الربح الصافي ديالنا، باش نحققوا الربح الصافي، هذا الموقع اللي غناخذوه الاخوان غادي نجيبو ليه ال clients ديالنا، يعني وداك الشيء كيكون automatique. يعني ال client مثلا الاخوان، ال client نوريكم كيفاش كيدوز داكشي. ال client كيجي كياخذ كيشري معاكم الموقع ديالكم اوتوماتيك. يعني انت كيبقى عليك تجيب غير ال client، تسوق الموقع ديالك. هو التسويق حتى هو غنوريكم كيفاش ديروا. نوريكم الاخوان كيفاش كيتشرى مثلا هاد المواقع الاخوان. مثلا الاخوان غنجيو هنا، كيجي مثلا احنا غناخذ بحال هذا، غنوريكم كيفاش تصاوبوا. كيجي كيختار les services، شحال ديال les services الاخوان، شوف شحال ديال les services، شوف شحال ديال les services، شوف شحال ديال les services، شوف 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 شوف، فوق من 5000 service، وكل service niche، وكل niche تقدر تبروموتيها. شوف هادو كاملين غيوليو عندك في الموقع ديالك الاخوان. مثلا ال client ديالك كيجي كيحط ال lien ديال الانستغرام ديالو هنا، هادشي كيكون داخل في الموقع ديالك، وكيدير الكمية وكيدير create order وكيخلص. هذا الا ما بغاش يدير عندك compte. الا بغى يدير عندك compte راه كيبقى دائما يشارجي عندك، وال clients دائما كيبقاو، يعني دائما كيبقاو كل مرة كيبقاو يشارجيو. يعني الاخوان داكشي يعني بحال passive income، يعني تقدر تخدم واحد في الشهر واحد خمسة المرات ل6 مرات وشي والاخر، والكماله ديال الشهر الفلوس كيدخلوا. يعني تقدر تكون ناعس والفلوس كيدخلوا عندك ودايزين البنكه عندك الاخوان. donc كتقول لي كيفاش غادي نصاوبوا ال site ديالنا؟ اول حاجة هذا هو الموقع اللي غناخذو من عنده ال site، هو هذا الموقع، غنخلي لكم ال lien ديالو تحت هذا الفيديو هذا. اول حاجة غنديرو start now، غنديرو start now الاخوان، غنديرو ايميل ديالنا، غنديرو ايميل، نديرو شي username، نديرو username وغنديرو password، غنديرو create account. مني اخوان كديرو create account كطلع لكم الواجهة ديال هكذا، الواجهة ديال الموقع. اول حاجة الاخوان تبعوا الخطوات ديالكم، تبعوا هاد الخطوات باش ديروا ال site. اول حاجة غنديرو غنمشيو. هاد la barre فين كاينه هنا، هاد ال zéro هادي، غنديرو add funds. Add funds هادي، اول حاجة غنديرو غنخلصو 35 دولار. يعني باش تبدا خاصك اقل حاجة 300 درهم ولا 350 درهم. حنا غنديرو 350 درهم. غنشارجيو. اول حاجة عندك جوج méthodes، انا غادي ننصحكم بجوج méthodes، soit يعني ال carte bancaire ديالك، carte bancaire ديالك. بالنسبة للاخوان، تفكرت واحد الحاجة وغنفتح عليها واحد القوس. بالنسبة للاخوان، الناس قل من يعني 17، من 18 سنه، اللي ما عندهمش حساب بنكي، كنقول لكم الاخوان تقدروا نتوما تخدموا بال compte bancaire ديال باكم ولا امكم ولا ديال خوكم اكبر من 18 عام عنده compte bancaire. اللي ما عندوش compte bancaire يمشي يديرو. اللي 18 عام من فوق ما عندوش compte bancaire يمشي يديرو الاخوان، لان البنكه ضروري بركة باش هي اللي فيها يوصلوك فيها الفلوس وتخرجهم. هذا غير قوس فتحته. وبالنسبة للاخوان، راه دري تبارك الله 15 عام استافد من الدورة ولا دار 9000 درهم في الشهر، 9000 درهم في الشهر. يعني استافد من الدورة ديالي شحال هادي، مع شي شهرين دابا 9000 درهم في الشهر، وباقي دابا خدام وباقي دابا معاه على تواصل تبارك الله، وخدام بال carte bancaire ديال بواه. كيف ما قلت لكم الاخوان، اول حاجة غنديرو، نشرح لكم بعدا. كاين عندك جوج méthodes، soit هذه ديال ال Maroc تخدم بها، صيفط لهم عن طريق هاد ال credit card، صيفط لهم ديال ال Maroc. كتجي الاخوان كدير دير l'amont 35 دولار كيف ما قلت لكم ولا 30 دولار اللي بغيتي. انا غنقول لكم علاش ديك 5 دولار. هنا الاخوان كيطلعوا لك كيفاش تخلص. هنا ال name on card، يعني السمية ديال ديك السمية اللي كاينه في الكارت، يعني السمية ديال مول ال compte كاينه في الكارت. كلشي غتجبدو من هنا. كاينين واحد 16 رقم في la carte، غديرهم هنا. هنا كاين عاوتاني واحد la carte bancaire فيها ثلاثة الارقام، غديرهم هنا. وهنا يمتى غتسالي وغدير pay، ومن وراها غادي يوصلك واحد الكود في النمرة اللي مصايبها لكم، غادي ديرو ومن وراها غادي صافي غادي دوز لك وغادي لك ال fonds ديالك. هادي الا بغيتي تخلص ب la carte bancaire. الاخوان، حنا غادي نرجعوا الاخوان هنا bank transfer. الا ما بغيتيش تصيفطهم carte bancaire، صيفطيهم غير هذيك الفلوس هنايا في هذا ال RIB هذا، وكتب في هذه السمية هذه، وهنايا غادي تكتب لي، غتصيفط لهم، غتصور ال virement وغتصيفطوا لهم في ال support، وما غادي يجاوبوك. ها هو ال support الاخوان، ال support، ها هو ال support. غتصيفط لهم التصويره عن طريق هاد la barre هادي، ها هي هاد la barre هادي، ومن غتصيفط لهم فيها message كتبوا بالعربية لانهم حتى في ال support عندهم العرب، لانهم كيتعاملوا حتى مع العرب، بالعربية ولا واش ما بغيتي. Donc الاخوان، انت من وراء ما كتزيد les fonds ديالك. انا الاخوان غادي نخلص بال carte bancaire ديالي وغادي نرجع لكم. Donc الاخوان، من بعد ما خلصت، كيف ما كتشوفوا، ها هي 35 دولار زادت ليا، 35 دولار ها هي. اول حاجة غنمشيو للموني، غنمشيو ل child panel. Child panel قال لك become one of our partner ب 30 دولار، يعني 300 درهم باش غتصاوب ال site ديالك احترافي. شوف الثمن شحال رخيص الاخوان. راه ال site باش تصاوب وتبيع فيه les services بلا service خاصك على الاقل واحد 2000 درهم، غتوحل مع ال développeur باش تخلصو، خاصك على الاقل واحد 2000 حتى 3000 درهم. انت غادي تبدا دابا المشروع ديالك غير ب 300 درهم. غنرجعو لتحت الاخوان، غنهبطو لتحت، غنرجعو لتحت، غنديرو rent an SMM panel. شوف الاخوان، rent a panel for 30 دولار. غنديرو هادي، غنديرو هنا admin user، غنديرو هنا شي سميات. نتوما الاخوان ديرو، ما ديروش test، ديرو سميتكم وعقلوا عليهم مزيان هادو، خبيهم في شي بلاصه. Test test تي، نديرو next، نديرو next. قالك type your domain، خاصك واحد ال domaine الاخوان باش domaine باش، حيت قلنا لكم هو اللي غادي الناس غادي يقلبوا عليك، ال name ديال ال site ديالك. نمشيو الاخوان باش نشريو domaine. انا نوريكم هادشي كامل، ما تخلعوش الاخوان. غنمشيو ل Namecheap، غدير compte في Namecheap وغتكونفيرمي الايميل. راه ساهل كيفاش ديرو. غتجي غتدخل ال name، غتدخل تلوغيني في ال compte ديالك، غدير register a domain name. غنديرو شي سميه باش نقلبوا على domaine. الاخوان، غنديرو شي سميه نبرانديو بها عندها علاقة بال SMM. غنديرو مثلا SMM، SMM big، ولا نديرو big SMM، SMM ولا big service اللي بغيتي، big service، social media followers، على حسب، يعني domaine يكون باش تبراندي. الاخوان، حنا غادي نقلبوا الاخوان، نشوفوا ما يفوتش 1 دولار، يعني 1 دولار ما يفوتهاش الاخوان. نتسناو هادشي تيدير. Donc الاخوان، كيف ما قلت لكم، غناخذوا domaine وغادي نوريكم كلشي، ما تخلعوش الاخوان. حنا الاخوان شوفوا. Donc اخوان، نتوما بقاو تقلبوا، تلقاو واحد داير 0.90 دولار، 0.98 ولا 1 دولار. انا déjà هذا درتو، طلبتو قبيله، check out. صافي الاخوان، من ورا غادي يطلعوا لكم، تقدر تخلص ب carte bancaire ولا PayPal. بالنسبة هنا كتوريك على هادي، كيطلعوا لك هادي، كتوريك عليها confirm order. تبعوا الخطوات الاخوان. هنا كتكون انا déjà مدير ال carte bancaire، دير pay now. انت غتدخل ال carte bancaire، غدير pay now. Donc انا الاخوان، انا déjà مدير compte، غنديرو dashboard. انا déjà مدير، عندي domaine الاخوان، déjà شاريه، ها هو كيف ما كتشوفوا graceservice.shop. غندخلو ليها الاخوان، غندخلو ليه، غنمشيو manage، غنوركو على هادي وغنديرو manage. نتوما الاخوان غير بالتليفون، كلشي بالتليفون. اول حاجة غنجيو غنكوبيو هاد السمية هادي، copy. غنجيو غندخلو هنا، غنديرو type your domain، next. غيطلعوا لك هاد الجوج هادو. هاد الجوج غادي تكوبيهم، غتجي هنا الاخوان، غتمشي name، غتمشي فين؟ بلاتي الاخوان، manage، Namecheap DNS، ها هنا name service، custom DNS. غتختار بحال هكا، غتكون هي هكا. انت غتجي غتختار custom DNS، غتمشي غتجيب هادو. ها الاولى غتكوبيها، غادي تكوبيها هنايا. هاد الثانية تورك على هادي غتكوبيها هنايا. من وراها غنجيو هنا وغنديرو next. صافي، من وراها غتختار دولار. SMM panel is been created. مبروك عليك ال SMM panel ديالك، ها هي تنقصت لك من هنا. صافي، راك صوبتي دابا ال site ديالك. من وراها بشوي غادي يطلعوا لك، غادي يقولوا لك راه كريينا ال site ديالك. وان شاء الله غادي غير يكريو ال site، غنتسنى حتى يكريو ليا ال site ان شاء الله، وغادي نرجع لكم الاخوان كيفاش باش نشرح لكم ال site كيفاش كيكون والخدمة كيفاش كتكون الاخوان. Donc الاخوان، من بعد ما صوب لي ال panel ديالي ودازت واحد 30 دقيقه، ال panel كانت مقاده. غندخل دابا تشيرت panel، كيف ما كتشوفوا ها هي، قالوا لي SMM panel is active، admin panel. عطاوني ال link باش ندخل ب admin panel ديالي. ملي غنتحكم في ال panel ديالي، كيعطيك الاخوان دير ال username اللي قلت لكم عقلوا عليهم، كديرهم الاخوان، كدير sign in. كيف ما شفتوا الاخوان، حنا دخلنا. ضروري تعقلوا على دوك ال username الاخوان. Donc هي هذه الواجهة كتكون، هذه هي الواجهة ديال ال control panel ديالك. لا بغيتي تدخل هنا ال support، هنا من هنا كدوي مع ال client ديالك، لا بغاو يصيفطوا لك شي حاجه، واش وقع لهم شي مشكل، هنا كدوي مع ال support ديالك. عندك support تحكم فيه كيف ما بغيتي. عندك la barre ديال ال users، تقدر تشوف ال users كاملين ديالك هنا. هنا ال orders، هنا جميع الطلبيات اللي عندك كاملين اللي في ال site. كاين هنا les services. Les services الاخوان غنوريكم كيفاش تزيدوهم ان شاء الله. دابا غادي من وراء غنشرح لكم، نكمل الشرح ديال ال site web كامل وغنوريكم كيفاش تزيدوهم. كاين الموني، كاين الاخوان statistiques. هاد statistiques هذه هي ملي كتشوف في النهار شحال عندك من، شحال جاك ديال الفلوس في النهار، شحال ديال ال orders، شحال ديال واحد تسجل عندك. هنا كاع الفلوس، كاع les payments اللي دازو عندك في ال site عندك الاخوان. من هنا كتشوف الاحصائيات ديال ال site web ديالك كامل في النهار وفي الشهر. من هنا الا بغيتي دير ترجع يعني night mode. هنا control panel. بالنسبة لل control panel عندك هادشي كامل. عندك general setting، فيه ال affiliate system. ال affiliate system هذا اللي تقدر تخدم به في ال marketing، وغادي نشرح لكم ان شاء الله فيديو خاص نديرو كيفاش نخدمو به في ال marketing. من هنا الاخوان كتقدر دير شحال غادي يربح معاك اللي غادي يجيب لك ال affiliate، شحال غيربح معاك ديال ال pourcentage. هنا شحال غادي ال minimum اللي يقدر يخرج، مثلا تقدر دير 20 دولار هي ادنى حد يقدر يخرج. وتقدر دير هنا ال ad، يعني الطرق ديال كيفاش يخرج هادشي كامل. غنشرح لكم هادشي هنا. هنا ال payment methods، هنا ال payment methods غنشرح لكم فيديو كيف ما قلت لكم على ال payment methods، غنشرح لكم كيفاش غادي تزيدوا كاع les payment methods. بالنسبة لل design، هنا تقدر تتحكم في ال design كامل. هنا كتزيد اللوغو ديال ال site ديالك، حتى هو غنشرح لكم فيديو كيفاش ديروا اللوغو كلشي. هنا كيفاش تزيد ال vacation. هنا كاع يعني كاع اللي لايدين هما عاطيني كلشي، غنوريكم كلشي كيفاش تزيدوا هادشي كامل الاخوان. كاين هنا هاد la barre ديال ال managers، الا كنتي بغيتي تخدم معاك شي وحدين، يعني تقدر تعطيهم يعني تقدر تعطيهم مهام، مثلا شي واحد يجاوب غير في ال support. هادشي تتسكيلي الاخوان، تتولي تسكيلي، تولي تدخل يعني des nombres كبار وما تقدرش تجيريهم كاملين. مثلا غتولي دير des panels بزاف وما تقدرش تجيرهم كاملين، تقدر غتنفعك هاد ال managers. مثلا تخدم معاك الدراري حتى المرة دير ديك 10 K ان شاء الله في الشهر باذن الله تعالى، دير معاك دراري وهما كيخدموا لك الاخوان، هما كتعطيهم مهام وكيديروهم. Donc انت ما غاديش تحتاج هذه حاليا، دابا كلشي غديروه انت. هنا les langues، هنا تقدر تزيد اللغات اللي بغيتي. هنايا هادو غير ال notifications، هنا les notifications. Donc هادشي كامل ساهل. هنا les promo codes، هادي حتى هي promo code. هنا اللي بغيتي دير promo code يعني ال client ديالك، كاينين جوج من انواع، soit كتزاد ليهم في ال balance ولا discount for order، يعني ولا كتنقص ليهم من ال order. هنا كدير سميه ال promo code، هنا كدير شحال ال promo code الثمن ديالو، هنا شحال من واحد غيتاكتيفا ليه. Donc هادشي كامل عندكم الاخوان، تقدروا تحكموا فيه كامل. هنا هاد la barre هادي ديال هنايا هاد la barre هادي ال commission يعني 5%، يعني كل order دازت كياخدو عليها هما 5% الاخوان. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة لهاد la page هادي. شرحنا لكم كلشي. Donc غنمشيو la page ديال ال settings. بالنسبة لل design وال payment methods كلهم غنشرحهم في فيديوهات ان شاء الله. هنا الا بغيتي تزيد السيرفيسات هما غيكونوا مزيودين par défaut، انت غدير ليهم، غتجي هنا غادي غتلقى دوك les services، غتمحيهم كاملين وغتجي عاوتاني غدير add service. غنديرو import ماشي add service، import الاخوان. نتسناو حتى دار. غادي نزيدو قلنا بهامش الربح ديالنا، غناخدو les services بهامش الربح ديالنا. نوريكم الاخوان كيفاش تزيدو les services. يعني هامش الربح راه يقدر يفوت، يعني يكون حتى 250%، 300%. بالنسبة les services الاخوان، هانتوما كتشوفوا 5000 و 5182 service. شوف شحال ديال les services الاخوان، اللهم بارك. كنزيدوهم كاملين. هنا كيعطيك ال pourcentage، pourcentage تقدر دير pourcentage اللي بغيتي. مثلا انا غندير 250% اللي غنربح انا، 250% الاخوان كيف ما كتشوفوا 250%. هنا تقدر مثلا شي service تزيد ليه ال pourcentage اللي بغيتي، واخا انا زدتي كلشي. هنا تقدر مثلا هنا تزيد ليه ال pourcentage اللي بغيتي. مثلا الاخوان نمشيو هنا، لاحظتي راه ماشي كاين فرق بزاف، يعني زدتي 250% وما كاينش فرق بزاف في سميتو في ال pourcentage. Donc هادشي اللي كاين الاخوان. بالنسبة هنا كيفاش كتزيدو، غنمشيو لتحت، زدنا كاع les services، غنديرو add service، غتورك على هاد add service، غيتزادو كاملين بهاد ال pourcentage هذا. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا بين 250% حتى 300%، وما تخافوش، راه الاثمنه واخا كتزيد داك ال pourcentage كبير، الاثمنه كيبقاو عاديين، يعني وما كاينش، كيبقى الكمية وكيفاش تسيبلي les clients ديالك وتجيبهم لل site ديالك الاخوان. Donc كتزيد كتورك على add service وكتزادوا les services كاملين بهاد هامش الربح هذا الاخوان. صافي هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة كيفاش تزيدوا les services. نتسناو الاخوان بما تزادوا لينا les services. بالنسبة لهامش الربح كيف ما قلت لكم، راه واخا يكون، يعني راه واخا كتزيد داك الهامش الربح كبير، كيبقاو الاثمنه معقولين ومزيانين الاخوان. Donc الاخوان حنا غادي نمشيو هادشي كيفاش تزيدوا les services وشرحت لكم كلشي دابا عندها علاقة. بالنسبة للموقع ديالكم كيفاش غيبان الاخوان، غيبان على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. الموقع ديالكم غيكون على هذا الشكل. هادشي كامل تقدر تتحكم فيه عن طريق ال design، وهادشي كامل نوريه لكم. غيجي ال client ديالكم اللي غتجيبو غيدير start now، start now غادي تسجل عندكم الاخوان، غادي تسجل عندكم مثلا هنايا، غادي تسجل عندكم الاخوان، غادي تسجل عندكم وكيطلع لي la barre بحال هكا الاخوان. هنا يزيد لكم فلوس، غادي تكونوا زايدين les paiements. غتكونوا زايدين les paiements ديالكم نتوما، غادي يزيدوا لكم من هنا، غادي يختار payment method وغيزيد لكم هنا. غادي يلقى les services هنا، المنيو، يعني الا بغى يدوي معاكم في ال support ها هو. كيف ما قلت لكم الاخوان، هاد الواجهة ديال يعني كتاخذوا نفس الموقع، هنا كتاخذوا ال panel بحال هكا الاخوان، يعني نفس الموقع كيولي ديالكم بحال هكا. هذه الواجهة اللي غتظهر عند ال client ديالكم. كيفاش هذيك الواجهة اللي وريتكم قبل ديالكم نتوما، كيفاش تكونتروليو ال panel ديالكم. صافي، هادشي اللي كاين الاخوان. بالنسبة للاخوان، واحد الحاجة ضروري خاصني نشير ليها لكم الان. كاينه الاخوان، بلاتي الاخوان، الله يخليكم، نشرح لكم واحد الحاجه. بالنسبة لكم الاخوان، كاين واحد ال promo code، كاين promo code الاخوان خاص بكم غير نتوما الاخوان. بغيتي تاكتيفي، غير الناس اللي وصلوا حتى لهنا، اش كنقول لكم؟ تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. الناس اللي وصلوا حتى لهنا عندكم promo code ديال 5 دولار الاخوان، غادي تنقص لكم، يعني في عوض ما تشارجي 30 دولار غتولي تشارجي غير 25 دولار. هذا ال promo code هذا، بلاتي نكتب لكم السمية ديالو. ما بغيتش نديرو في الاول غير على قبل باش يعني باش ماشي باش يستافدوا منه غير الناس اللي غيوصلوا لهنا. سميتو لا لاصق الاخوان، عقلوا عليه وسيروا اكتيفيوه بحال هكا، activate promo code. كيف ما كتشوفوا تزادت لي 5 دولار، كانت هنا 5 دولار ولات 10 دولار. donc الاخوان، هذه هديه مني لكم الاخوان. دويجمع عطاوني هذا ال promo code باش نعاونكم به. donc عوض ما دير ديك تشري 30 دولار تشريها ب 25 دولار، ولا بغيتي تشريها ب 30 دولار غتبقى لك ديك 5 دولار اللي غادي باش تخدم بها. علاش الاخوان؟ لانه ضروري خاصك تشارجي هاد ال site باش يدوزو ال order. donc هذيك ال 5 دولار غتعاونك، يعني انا عاطي بحال انا اللي شارجيت لكم، غتشارجيو بها نتوما، خاصكم تشريو ال panel ديالكم وتبداو الخدمه، ومن وراها ملي يجيوكم ال order تشارجي باش يدوزو ال order، حيت انت كتاخذ الفارق. مثلا الاخوان غنمشيو نمشيو لل calcul الاخوان. مثلا الاخوان، جبتي انت واحد 1000 دولار، واحد 1000 دولار في الشهر. هاد 1000 دولار هادي انت زايد les services 250%. هاد 1000 دولار هادي غتقسمها على 2.5، يعني 250 قسمة 100، 2.5 تعطيك 400 دولار. هاد 400 دولار غتشارجيها وغتبقى لك 600 دولار الربح ديالك. يعني شوف شحال ديال الكم ديال الربح، فهمتوني الاخوان؟ كل ما مثلا جبتي 5000 دولار، 5000 دولار غتقسمها على 2.5، غتبقى لك 3000 دولار، و 2000 دولار غتشارجيها الاخوان. donc هادشي اللي كاين الاخوان. خاصك تشاري باش يبقاو يدوزو ال order، لان انت غير reseller، يعني كاين هامش ربح وكاين net profit كبيرة الاخوان. Donc هادشي اللي كاين الاخوان. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد سميتو. كاين واحد القضية بغيت نشرحها لكم الاخوان. بالنسبة لل formation، كيف ما قلت لكم راه باقي ما سالاش. راه غنلوح لكم ان شاء الله واحد الفيديو من اليومين، ان شاء الله غنلوح لكم واحد الفيديو فيه كنشرح فيه ال programme ديال ال groupe VIP. مازال الاخوان غندير groupe VIP. هاد ال groupe هذا، سمعوا مزيان الاخوان، هاد ال groupe VIP خاص غير بالناس اللي غيشريو ال site ديالهم. دابا انا وريتكم كيفاش تشريو ال site ديالكم، خاص غير من الناس تبعوا هادشي وسير شري ال site ديالك وصيفط ليا message في الخاص وقول لي دخلني ال groupe VIP. ما تجيش تقول لي دخلني ال groupe VIP الا ما كنتيش صوبتي ال site ديالك. تصوب ال site ديالك عاد يقول لي دخلني ال groupe VIP، غادي ندخلك. هاد ال groupe VIP هذا خاص غير بالناس اللي صوبوا ال site ديالهم والناس اللي باغيين يخدموا، واللي غادي نبارطاجي فيه شي حوايج خاصين. علاش درتو انا خاص؟ لان غنبارطاجي فيه طرق ديال ال marketing وطرق ديال التسويق اللي خاصين باش ما يتحرقوش الاخوان. خاص غير بالناس اللي خدامين، فهمتوا الاخوان؟ يعني غنبارطاجي فيهم شي حوايج انا خدام بهم وكيديروا ليا résultats ديال 3000 4000 دولار في الشهر الاخوان. واش فهمتوني الاخوان؟ donc هذا كتكمله، هو مواكبة لل formation. غادي ندير هاد ال groupe VIP هذا، باش تدخل ليه راه ماشي بفلوس، راه فابور، خاصك غير تصوب ال site ديالك ومرحبا بك معنا، غندخلك الاخوان. هاد ال groupe هذا غنتلاحوا فيه des méthodes ديال ال marketing اللي انا خدام بهم شخصيا، des new stratégies اللي باقي ما كاينينش وما فيهمش المنافسه، وغيكونوا فيه كل شهر des new stratégies اللي جداد، كل شهر غتكون كل شهر. عاد زايد غنشرح فيه les payment methods كيفاش تزيدهم، ال design كيفاش ديزايني، كلشي غنشرح فيه هادشي كامل. donc الاخوان راه فابور، راه ماشي بالفلوس، غيكون تابع للدوره، ولكن خاص غير بالناس اللي غادي يشريو ال site ديالو. donc الاخوان نتمنى كلشي يكون معنا في هذا ال groupe VIP، يمشي دابا يصوب ال site ديالو ومرحبا به، ويصيفط لي message غندخلوه الاخوان. كنتمنى اي عدد، انا ما غاديش ندير لي واحد العدد محدود، ولكن نتمنى شي 100 واحد حتى ل 200 واحد. يدخلوا معنا ان شاء الله لهذا ال groupe هذا، ونكملوا معاهم الخدمة باش نبقاو معاهم بشوية بشوية تيوصلوا ل 1000 2000 دولار ديالهم في الشهر الاخوان. donc هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد ال formation هادي. اللي تفرجتي لهنا برافو عليك اخويا، برافو عليك، انت من الناس المحظوظين اللي كيتفرجوا للاخر. خديتي ال promo code، سير غادي يعاونك حتى هو باش تخدم. Donc الاخوان اللي تفرجت لهنا عافاكم سيروا بداو الخدمة وما تضيعوش هاد الفرصة، راه اللي ضيع هاد الفرصة مع حد 2023 باقي ما سالاش. خلينا نديروا عليها واحد الريمونتادا ونحققوا فيها اول الدولارات ديالنا ان شاء الله كاملين. اي واحد شاف هاد الفيديو مشي دابا يخدم الاخوان، مشي دابا يصوب ال site ديالو، ولا في هاد الايامات يصوب ال site ديالو وصيفط لي message ندخل ال groupe VIP باش في اقرب وقت 15 ولا 16 في شهر 12 غادي نبدا نلوح فيه الفيديوهات، وغادي نلوح لكم من ورا يومين غنلوح لكم ال programme ديالو الاخوان. donc اي واحد تفرج في الفيديو، تفرجتي حتى لهنا، برافو عليك، سير دابا بدا الخدمه. donc هادشي اللي كاين الاخوان، ما تنساوش تبداو الخدمة الاخوان. كنعاودها، راه اللي كيبدا من الاوائل، الاوائل اللي كيبداو راه دائما كيديروا نتائج. هذه التجربة خديتها عن طريق les formations اللي درت. اي واحد كيبدا في الاول results كيدير results garantie. وانا معاكم الاخوان تديروا. شكرا لكم الاخوان حيت استمعتوا لينا وعطيتونا وقتكم. شكرا بزاف والله يعاونكم الاخوان والله ييسر للجميع. وهادشي اللي كان في هاد la formation. نتمنى تكونوا بخير، تلقاكم هاد ال formation في احسن صحه، والله يعاونكم الاخوان.